اليوم بدنا نشوف قديش جابوا على ال chemistry. الامتحان ما طلع على 10، طلع على 8، فعلى الاساس. مريم، قديش جبتي على ال chemistry؟ 4 من 8. طلعت شيء ما كان مطلوب، في سؤال نسيته أكلته. رزان، قديش جبتي على ال chemistry؟ 7 over 8. انا جبت على ال chemistry 6 من 8. منيح. بتول، قديش جبتي على امتحان ال chemistry؟ ضروري اقول؟ ضروري. لا خلص، المهم سقطت سقطت. نادين ما سألناها قبل، بس بدنا نشوف قديش جايبه. قديش جبتي على ال chemistry؟ Full mark، 8 over 8. فاطمة، فاطمة كمان ما سألناها، بس حنشوف قديش جايبة. 6 من 8. شيماء كمان ما سألناها، بس انه قديش جبتي يا شيماء؟ 6 من 8. منى، قديش جبتي من chemistry؟ 5.5 أو 5، ما ذاكرة. أنت ذاكرة؟ لا والله، شو بعرف. أنا جيت عندك الأستاذ زايد لي نص لأنه أنا شاطرة.